أهلا، صباح الخير وأهلا. اليوم رايحين على الطيارة. أكبر مطار في العالم. عشان هذا مطار كبير. لازم أحط معقم. سديم طيران. لسه عم بظبطوها؟ ما لسه عم بظبطوها؟ لسه بنظفوها بجهزوها وبيعقموها. تمام. صدومي ايش هاي؟ طيارة. وسام حابة تروح على الطيارة؟ استنى بدنا ندخل على الطيارة. أخذ طيارة ديناصور. تدخل على الطيارة انت والديناصور؟ سديم تعال. سدومي وين رايح؟ رايح طيران؟ طيارة. طيران؟ طبعا هو مش أول مرة يطلع، بس كل مرة بيطلع بيكون يعني صغير شوي وبينام، بضل نايم، يعني بيحضر الهبوط والإقلاع وهو نايم. لا المرة هاي صحصحناه. صح يا سديم؟ وين الديناصور؟ ندخل الديناصور على الطيارة؟ يلا 1 2 3 بدنا نفوت على الطيارة. مش بدك؟ كيف بدك تعمل الحزام هلا؟ برافو. شيلوا لنا الحزام. برافو. يلا دور سديم. ابعد الديناصور هذا شوي. يلا. طلعنا فوق. أيامك تحصل.
بابا وصار يصرخ فوق. وسام خاف شوي مش كثير صح؟ الطيارة تروح هيك شمال يمين، انت خفت شوي. بس حتى الناس كمان حتى الناس صرخت. يلا الحمد لله ماما وصلنا الحمد لله. كل اللي في الطيارة يعني الرعب، كانت لحظة مخيفة أو لحظات، بس الحمد لله. وصلنا بالطيارة لكن المطر يخوفنا كان لأنه كانت في مطبات كتير صعبة فوق وصار يصرخ، خاف شوي، بس الحمد لله وصلنا. لغاية أنتم كانت مرحلة تخوف. شو صار معنا وسام؟ قربت تنفجر الطيارة كأنها بدها تنفجر لكن كان في غيوم. انت صرخت لحالك ولا صرخوا الناس كمان معك؟ صرخوا الناس معي. بس انا فكرتك لحالك. بس انت شاطر ما بتخاف كثير صح؟ خفت كثير ولا شوي؟ اكيد. يلا يا ماما الحمد لله على السلامة. هلا بدنا نطلع ونشوف غازي عنتاب، نشوف أبونا، نشوف بابا. لايك شير سبسكرايب وجرس التنبيه، وانتوا احضروا علامتنا بفيديوهاتنا كلها. راح لغادي أنتاب راح اسوي لكم فيديو يجنن ووصلوا. باي باي.